صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير les amis. كصبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ j'espère تكونوا بخير وعلى خير. اليوم قررت باش ندير معكم واحد la vidéo، وهاد la vidéo هادي غادي ن partager معكم اشنو كندير في ال week-end. ال week-end، اجيو دوزو معايا ال week-end ديالي، جيو تشوفوني كيفاش كندوز ال week-end. Bon، انا ال week-end ديالي راه ما كندوزوش شي واو ولا شي week-end واو، non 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 non، راكم غالطين. عرفتي بعدا انا واحد الوقفة دايرة هنايا في وسط الطريق، راه لا حول باش ندير لكم هاد la vidéo. قلت غندير la vidéo عاد نتحرك، وعاد اصلا كتسنى ماما تهبط، باقي ما هبطاتش. Bon، خليني نكمل لكم قبل ما تهبط ماما باش نتحركوا ان شاء الله. ومهم غن partager معكم اشنو كندير في ال week-end. كيف ما قلت لكم، ال week-end ديالي انا راه ماشي نخرج فيه، اصلا كنكره نخرج في ال week-end. راكم عارفين كلشي كيخرج، كلشي كيدور، انا ما تيعجبنيش البلايص عامرين بزاف. كيعجبني نخرج زعما بلاصة calme ما فيهاش الناس بزاف. حتى نخرج نتمشى، تيعجبنيش نخرج مع بنادم بزاف وجقله تيعجبني. المهم je pense راكم فهمتوني، وكنظن كاينين بزاف الناس اللي بحالي تاهما كيعجبهم بحال هكا. اول حاجة غادي نديروها، يلا فطرت، لبست العباية ديالي وهبطت دابا للطوموبيل، كنتسنى غير ماما تهبط. غادي نمشيو نتسوقوا انا وماما، نمشي للسوق انا وماما، نديرو شويه، نمشيو نتقداو الخضرة وداك الشيء. اليوم جايين عندنا العائله، غادي اليوم العشاء. غادي ن partager معكم شنو غنديرو العشاء، غن partager معكم شنو غادي نوجد انا، because غادي ندير je pense كيكة ونقدر نصاوب حتى les crêpes. هادشي اللي انا دابا في بالي. واول حاجة من بعد ملي غنرجع زعما من السوق، je pense غنمشي للحمام، après غنمشي للصالون شعري، حيت تابعيني واحد les reels باغا نديرهم وضروري خصني نديرهم اليوم، because دابا تقريبا غادا 2 سيمانات وانا كنأجل الموضوع ديالهم. ما خصنيش نبقى نأجلهم حيت خصني ن partager ضروري داكشي. ايوا هذا ما كان les amis. يلا معايا تشوفوني. اسماء راه حادقه، راه اسماء حادقه، تحقروني. راه كنمشي نتقدى، كنمشي ندير شحال من حاجه، كي داكشي في الخفاء، فهمتوا؟ داكشي في الخفاء، ماشي كلشي خصو يسيق لينا الخبر. دابا يلا نمشيو نتقداو. بقى راه كيف قلت لكم كتسنى غير ماما تهبط، دابا غنتسنى تهبط ونتحركوا ان شاء الله. سلام، كديروا؟ لاباس؟ المهم جارتنا دازت. هادشي اللي كاين. يلا les amis، نتلاقاو في السويقه باش ن partage معكم داكشي اللي كنتقداو. ايوا يا les amis، يلا دابا سالينا من التقضيه. ماما مشات تاخذ الحوت، ها هي ماما مشات تاخذ الحوت دابا. قالت لك ندير لكم حوته في الغداء، قلت لها والله الا انا تشهيتها، قلت لها ديريها لينا في الفران. ايوا المهم على حسب، قالت لي الا لقيت الحوت راه غادي نجيب لكم ديال الفران، ما لقيتش راه غنجيبها غير عادي. قلت لها صافي واخا. ناري تبارك الله يا اختي يا خواتاتي، السوق مشنشط، ونعاوش لكم شي اثمنه والخيال، خيال وحق الله. صراحة والله خصنا مرة مرة نبداو ندورو حتى حنا ونخرجوا باش نعرفوا بحق والدينا وحق الفلوس اللي تيخرجوا. اش غادي نقول؟ ما عندي ما نقول الصراحة والله. المهم ماما تاخذ الحويته ونمشيو ان شاء الله للدار. انا خصني نطلع للدار، une fois نطلع للدار، دابا راه 10:55، وقولوا 11 القسم. خصني نمشي نجمع حوايجي باش نمشي نيشان للحمام، ضربه بواحد التدويشه، après نمشي للصالون نصوب شعري دغيا، عاد نجي للدار نصوب دوك les vidéos، ولا كانت شي حاجة نعاون فيها ماما راه غنعاون فيها ماما. هادشي اللي كاين. هيا عويشه جايه، هيا عويشه جاية. Les amis، مشيت، اول حاجة درت ملي وصلنا للدار حطيت ماما حيت خاصها توجد الغدا، après دزت عند ال parfumerie، خديت Cicaplast حيت كانت سالات ليا، ها هي كيف ما كتشوفوا معايا. ودابا جمعت ال sac ديال الحمام ديالي وغادي نمشي للحمام كيف ما قلت لكم، après غنمشي للصالون حيت خاصني نمشي ضروري نصوب شعري باش نصوب دوك les vidéos. Après ملي غنرجع من الصالون غادي نلصق الشفيرات ديالي. شوفوا معايا، شوفوا راني كيولاو، شوفوا كيخويو ليا. طاحوا ليا كاملين. Vraiment بقى فيا الحال، ولكن درتها بيدي، يعني ما عندي ما ندير. بلا ما نبقى نكثر عليكم الهضره، يلا نمشيو للحمام. Les amis، هيا بنا الى الحمام. شو الحمام؟ هاي les amis، عرفتي انا فاش كنخرج من الحمام، والله حتى كنخرج فرحانه. احسن حاجة كنقدر نديرها في الحياة هي كنمشي للحمام، راه زوين زوين، واحد الاحساس زوين. المهم les amis، عرفتي تخيل معايا كتبان ليا الجوج، واش نمشي للصالون دغيا نصوب شعري ولا نرجع للدار ولا نمشي نتغدى ولكن الا مشيت تغديت ومشيت للصالون غنعكز باش نتغداو ونمشي للصالون. داكشي علاش كيقول لي راسي سيري دابا للصالون، هو الوحيد ديالك، صوبي شعرك. بخباركم نسيت الباندا، شوفوا راه ما مجموعش ليا، ونسيت حتى ال bonnet اللي كندير لشعري، غير صوتني البرد، mais ماشي مشكل. So دابا قلت غادي نمشي للصالون هو اللي نصوب شعري، عاد après نمشي للدار نتغدى ونتكا شوية ونوض نصوب دوك les reels، حيت vraiment دابا الجوج وعاد شوف مازال الوقت كيطير ومازال العشية، شلا حوايج باغا نديرهم. المهم ما نكثرش عليكم، يلا نمشيو للصالون. المهم ما تنساوش ما تقولوش ليا بالصحة بالصحة الحمام، وقولي لي طيح عليا السلو ولا لا. يلا نمشيو. She do what I say so. Two big 40s and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Put up a phone out of blueberry Faygo. One fuck over and we straight to the source shit. Two small bands just to take you out real quick. Three more hoes. Pull up, I'm fucking. وصلت للدار وشوفوا سموكي كيفاش كيستقبلني. سموكي، أوه! جيت تحضر كيفاش كيدير. دابا راه باسني حدا الباب فاش حليت، ياك؟ دابا راه كتسناني حتى نطلع ويعاود يبوسني. هانتوما شوفوا شوفوا شوف، هانتوما شوف. يا اختي يا اختي يا ماما، يا اختي يا ماما. يلا بركة بركه، مشيت تغدى. Les amis، فيا موت الجوع، نمشيو نتغداو. انتم شوفوا الطاجين اللي صوبت لينا عويشه، ها هو الطاجين ديال، شوفي، الميرنا. الميرنا صوبت لنا ماما طاجين ديال الميرنا بنين. شوفوا راه من الريحة انا كنعرف طاجين ماما بنين. ايوا les amis، دابا راني تغديت، واول حاجة كنديرها هي كنجبد الحوايج اللي غنصور بهم le reel. هانتوما اول حاجة بديت بها، بديت كنحط داكشي ديالي فوق الناموسيه، راه السراول، les tricots، les jaquettes، ودابا مازال غادي نجبد البيسات الاخرين اللي باغا نصور بهم انا الفيديو اللي غادي نصور فيهم. ماشي فيديو واحد وانما غنصور شي جوج ولا ثلاثة ونخليهم. So يلا تابعني الخدمه. دابا اول حاجة قلت ندير هي نستف الحوايج اللي باغا نصور بيهم، عاد après نصدقوا الشفيرات غادي ن partager معاكم، تخافوش. Les amis، المهم يلاه وجدت داك زعما داكشي اللي باغا نلبس في ال reel، ودابا غادي ن partager معاكم هاد الشفران. هادو هما اللي باغا ندير، كنت خديتهم من SHEIN، ياكو؟ غير هي بالحق راني ما عارفاش كيفاش كنركب هاد السطر كامل، يعني jamais ركبتو ولا عرفت كيفاش كيتركب. داكشي علاش غادي نحاول انا. المهم غنهز بعدا هذا بحال هكا، شفرة كامله، وغادي نبدا نقسم فيها. نشوف بعدا كي غتجي، غادي تجي لهاد العين. سموكي كينهط باش نقول ليه طلع، اجي زيد طلع. هنشوف شوف شوف، نقول ليه طلع، ياكو غيطلع. شوف شوف هاتشوف، اجي ماما، اجي ماما، يا ماما زوينه، ماما ماما زوينه. شفتو خطير. المهم باش كيعجبني ما كيطلعش حتى كنقول ليه طلع انا. هو كيدير دابا كيت installa باش ينعس. شوف شوف، لا لا، مسخوط هذا، مسخوط هذا الولد هذا عندي مسخوط، يعني ما عرفتش كيفاش ندير لها. المهم غنحاول نقسمها حيت بان ليا فيه هنا واحد la colle، قلت ماشي غنعول على انا bien sûr. وما نحاول دابا نقسم الشفرات ونحطهم في يدي نرجع لكم. هانتوما les amis، يلا قطعتهم شفرة شفره. انا المهم ندير لهم الترتيب كيف غنفهمهم، وجيت وقفت حدا المراية باش يلاه نتحكم في عينيا ونتحكم حتى في الشفران، ودرت ال bandeau باش نجمع الشفيرات من هنا. ودابا غادي نخوي la colle في يديا، يعني داك القدر اللي غادي نخدم به. ومن الاحسن تخوت ليا بزاف، ومن الاحسن ما تحاولوش تخويوها بزاف حيت راه دغيا كتكرم، وفاش كتكرم كدير لكم واحد المشكل انكم كتعاودوا زعما تبقاو تهزوا وتحيدوا. المهم les amis، نمشي نلصق ونرجع لكم. لصقت ثلاثة تما، هيا بالحق الاخرين ما بغاوش يصدقوا لي. c'est vraiment ما عرفتش لهادو، ماشي دوك اللي مولفه كنلصقهم. so راني مضاربة معاهم، تنشوفوا شكون اللي غيربح، واش انا ولا هما. انا اللي غنربح. شوفوا يدي كي ولات، ال colle دغيا كتنشف حيت كنبقى نتفتف. المهم عارفه راسي بخربقاهم. ايوا شنو نقول لكم، عندي ما ندير غير بما نصوروا، وديك الساعة الا بغاو يتحيدوا يتحيدوا، نصور بهم. شوفوا معايا، imagine هادي اللي ما كانش صايبه صوبتها زوينه، وهادي اللي كنعرف زعما نصوبش وكي صوبت مرونة، هادي صدقات ليا. راه لحد الان انا باقي ما فاهمه والو، هادي صدقات وهادي لا. ساليت. imagine ساعة باش صوبت هاد الشفران، ساعه. دابا غندوز نصوب حجباني وندير ميك اب خفيف because ما بغيتش شي حاجة over باش نبدا نصور. let's go. ايوا هذا هو ال look final. درت ال rouge à lèvres في الغوج، ها هو ديال Avon، شوفوا كي عطا. المهم اول حاجة تخاصيت فمي هو الاول، عاد درت هذا. دابا نخلي لكم ال référence ديالو هنايا. حجباني صايبتهم عادي فغاجو، صافي درت شوية ديال ال foundation باش كيدرك شوية العيوب الا كانوا. هذا ما كان. so دابا غنقول لكم تشاو because خصني نمشي نصور دابا les reels اللي عندي ونقاد داكشي ديالي. المهم الا لقيت الفرصة راه غنبارطاجي معكم شي حاجه، ما لقيتش خليكم انستغرام ديالي هنا، تدخلوا ديروا abonner وتشوفوا les reels وتشوفوا حتى الباتي، وديك الساعة تخليو لي في les commentaires كي جاوكم. les amis، لقيتوني يلاه ساليت vraiment. شوفوا وليت مزنقه عراقيت. يلا لقيتوني جمعت النص ديال الحوايج ورجعت سبادغيات كاملين. vraiment ملي قلت لكم bye bye تقريبا غادي شي 3 السوايع وانا غير كنصور، وتخيل معايا صورت غير 3 اللبسات بيضة بيضة كاع، 4 اللبسات اللي صورت. imagine 3 السوايع ضربت فيهم غير 4 اللبسات. والله حتى هادشي فيه العذاب، واخا نتوما كيجيكم ساهل والله حتى فيه العذاب. imagine 4 السوايع باش يلا نخرج 15 ثانية، 15 ثانية، 15 ثانية، 15 ثانية، باش يلا نخرج دقيقه. ايوا هادشي اللي عطا الله. كمل الروينه ديالي ونرجع لكم. les amis، هبطت الكوزينة ياكو، يلا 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 عمرت اتاي. عرفتي ماما لقيتها دارت لينا هكا الشهيوات هكا هكا هكا. ماما ما بقيتش صوبت لي les crêpes، ما بقيت صوبت لي كيكة لا والو. ماما لقيتها صوبت الكيكه حيت بقيت معطلة بزاف داكشي ديال التصوير، وصوبت لينا مسمن عاون مسمن خاوي حتى تحط داكشي في الطبلة، وغادي نبارطاجي معكم كلشي. وفي العشاء غنخلي لكم داكشي صوبت لينا surprise حيت صوبت ليا احسن اكله كان حماق عليها عليها عليها. ماما ماما وماما وجاوبيني، حرام عليك. شكرا. شنو كيتحرك ولا ما يتحركش؟ صافي سيروا تنبارطاجيو معاكم. Shit, that's how it goes. Baby, I promise you, bad bitch, she do les amis، انا قسمنا جلسنا دابا تعشينا، قسمنا الورد كيف ما وريتكم. ايوا المهم راه حيت جات عندي ma cousine وطلباتني باش نلعبوا Monopoly. إيه قلت لها oui غنلعبوها. هادشي اللي كان. so اجيو تلعبوا معنا Monopoly. I say so. Two big 40s and a big ass. les amis، حنا باقيين محاربين vraiment عيد للناس. ولكن شوفوا راه شوفوا بحال شوفوا شحال هادي ديال les cartes. وناري انا لاباس عليه، شي وحده بغات توريكم زعما راه عندها les cartes بزاف، ولكن شوفوا راه لاباس عليه. شوف شوف شوف، تبارك اللهم بارك اللهم بارك. Les amis، صافي سالينا اللعب، غنوض نحس عييت. غدا باينة غيفيقونا بكري حيت غادي عند عمي. صافي برك من حموضه. هي هاد البراش اللي كنت لعبه معاهم باين. Bonne nuit. صباح الخير، صباح النور، كصبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ انا يلا فقت، فيقوني غير المعلميه. كيدقوا بزاف حدانا وصداع ديال الراس، ما نقدرش نعس والوجع الوجع الوجع الوجع. Bon، يلا لقيتوني غادي نفطر، ما عرفتش اصلا شنو كيف الكوزينه، يعني يلا هبطت كنحاول نضرب طليله ونشوف شنو كاين. Bien sûr غنفطر باللي قسم الله، غادي نبقى نقلب ولا نتشرط. و المهم ن partager معكم داكشي اللي غنفطر بيه. واليوم راه معروضين للغدا، so ما غادي نطيبو والو، واسماء ما كتغسلش الماعن. انا فرحانة حيت ما غسلش والو. المهم يلا نفطرو بعدا. Les amis، قررت دابا غنفطر بكيكه وكاس اتاي، صافي ما بقيتش غادي نفطر، ما بغيتش ناكل مسمن غيضرني في كرشي على الصباح. مسمن نخلي حتى ال goûter. كاين اليوم معروضين يعني حتى ال goûter ديال الغدا. كنفكر الغدا شنو غناكل ال goûter ديالي، لا تخيلوا معايا. المهم دابا نمشي نفطر. Les amis، لقيتوني دابا يلاه ماكيت، فطرت طلعت ماكيت حيت اصلا فقت معطلة. وشوف نديوش هذيك الروينه تما. المهم جمعت غير واحد التريكو باش نلبسو الفوق باش نوصل لدار عمي باش نبقى à l'aise مرتاحه. وشنو مازال؟ شنو مازال؟ ودابا باقا حيره شنو غادي نلبس، vraiment راني حيره. بغيت نلبس شي حاجه، يعني بغيت نلبس جلابه شي حاجة بحال هكا، mais بالحق جلابه الشيبيه ديالي طلعت لي في راسي. شوفوا حكا القراص ديالي، new baby. اني هابطة. So والله ما عرفت، هو في خبركم هما لبسوا كلشي. حرت حرت حرت. جلابه الشيبيه طلعت لي في راسي ولا غنلبس هاد القندوره، ما عرفتش كتقولوا ليها، اللي يلاه جاتني من الحج. So راني حيره. المهم راها مقلوبة دابا، ما غيبانش لكم ال design داكشي، بلاتي نقلبها ونلبسها وشوفوا معايا نتوما، اختاروا معايا واش لبس جلابه ولا لبس هادي ولا نلبس العباية. المهم تختاروا معايا، صبر. شوفوا معايا هادي، الصراحة عجباتني. شوف ال design ديالها كيدير من هنا، شوفوا غزاله. ولكن راهي حيره واش لبس هادي وجلابه الشبيه. Je pense راكم déjà شايفينها، انا اصلا ما كنلبسش البلدي بزاف، ماشي الرومي، بلدي بلدي بلدي، ما كنلبسش البلدي بزاف، ما كنلبسش هادشي بزاف. So غنجرب ليكم دابا جلابه شبيه وقولوا لي شكون حسن، واش هادي ولا جلابه. شوفوا معايا الجلابه، وانا متاكدة la plupart فيكم غتعجبو الجلابه ويختار ليا الجلابه. انا الجلابه راه ديما تلبسها، طلعت ليا في راسي. شوفوا les détails ديالها، لا من هنا، شوفوا لا من هنا، vraiment غزاله بزاف وزوينه هي بصراحة. في اخباركم فاش لبستها حرت، حتى وليت باغا نلبسها، حتى وليت باغا نلبسها هادي والله. ولكن الصراحة انا كنت باغا زعما نلبس الاخرى ونهني راسي، حيت ما عرفتش ما نلبس اصلا في رجليا، فهمتوا ال plan؟ Mais en fin de compte المهم راني لبستها هادي. فكرت مزيان، ما كاينلاش لبس العباية ديالي، الجلابه ديالي، because راني غادا غير دار عمي، ماشي شي عراضه عراضه. So هادي حسن وخفيفة والصهد، واخا الاخرى تي باردة بصراحة. وهزيت sac à dos ديالي، درت فيه الميك اب ديالي، قرعه الماء ديالي، البارفوم ديالي بجوج، وحتى les rouges à lèvres واللبسه اللي قلت لكم غادي نلبس باش نمشي نوصل نجلس نوصل à l'aise. Les amis، راه خيتسطاو كيتسناوني كلهم لتحت وانا هنايا. Sinon bye bye. ديال راه غن partager معكم. المهم درت النظارات ديالي، شوفوهم معايا، جيت زوينة ياك؟ جيت beau gosse يا البنات. المهم bye bye، والله حتى غيخرجوني بشي جريدة ما كايناش. Bye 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 bye. Draco, three more millions when you ask how my day go. Put up a phone, not a blueberry Faygo. One false move and we straight to the source. Hit two small bands just to take you out real quick. Three دابا خلصنا كلينا، عييت بغيت الناس، وقيلا داكشي غادي نشوف. كنت شاككت شي اللي كاين. KK walk hard, this not my dick, little bitch might block hard. Straight to the cash. I'm a shot star, straight to the bag. Les amis، سالينا دابا العراضه ودابا غادي للدار انا وصاكي ديالي ما كنتفارقوش. المهم دابا حنا هابطين. واش نقول لكم، عرقت الماكله، الحمد لله، شكر لله. اصلا ما يمكنش هذه بلاصة في الماكلة وما ندخل في طول. اخبار في راسكم. ايوا فاش نمشي نوصل للدار وندخل نجمع حوايجي وداكشي ديالي ديال غدا ان شاء الله. راكم عارفين عاوتاني stage، و الا بغيتو ندير لكم شي نهار فيديو فيه كيفاش كنمشي ندوز stage ديالي وداكشي، خليو لي في des commentaires ونديرو لكم. دابا سير باش نوصل للدار. يلاه وصلنا للدار. ايوا اخر الاخبار، ما زيناش معنا السوارت وبابا خرج. عرفتي سموكي غيخرج لي العقل. شوفوا ملي كنطلع ليه بيه سموكي سموكي، يا ماما خليني البير، صافي صافي صافي. ويا والله ترى مسكين غادي يتسطى، حبيبه ديالي مسكينه، ماما مسكينه. المهم les amis، اول حاجة ملي طلعت للدار شنو هي غادي ندير؟ هي غادي نركب ال récepteur باش نتفرج في الوداد. راكم عارفين انا والوداد عشق راه لا ينتهي، ولا خنبغي نقول ما يمكنش نقدر نعبر. المهم ها هي خدمت ليا beIN Sports. دابا قديت كلشي. اول حاجة نمشي نديرها نبدل حوايجي، لبست بيجامتي ونرجع ليكم. هاي البلاصة ديالي صوبتها، تقنت، chargeur حدايا، كنتفرج ولا كانوا غيزقلوا دابا بيت. Vraiment غادي نتفقس وحق الله، انا حاسه براسي غير هاد الماتش هذا غيركب فيه الاعصاب. عرفتي يلاه بدا، والله الا كلي كنترعد قسما بالله، حالفه ما نقدرش نهضر بزاف. المهم يا ربي، الله ربي معانا والله يعاونهم يا ربي. I wanna all night. Say it. I wanna all night. Hello, stranger. It's been المهم باكيت البيت، والله تفرحت. يلا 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 يا الولاد جيبوها، vamos vamos يا الولاد جيبوها. المهم انا بغيت الوداد تربح. Les amis، الماتش ديال الوداد سالا وربحنا الحمد لله، وباقي لنا ال retour نهار الاربعاء ان شاء الله، حتى هو ان شاء الله غادي نربحو. وطار ليا ال permanent، بقاو ليا جوج صباع، وليت باجي هذا معوقه. المهم ماشي مشكل حتى هو. ايوا les amis، j'espère تكون عجبتكم la vidéo، دوزتو معايا ال week-end البارح واليوم، وقولوا لي كي جاكم ال week-end ديالي. انا راه ماشي، شوفوا راه ماشي غير هاد ال week-end، راه كاع الويكاندات ديالي انا كندوزهم بحال هكا، راه ما نخرجش فيهم حدي الدار. اصلا ما تعجبنيش كيف قلت لكم نخرج نهار السبت واحد كتكون مروبله الدنيا وداكشي، انا ما عنديش مع بحال هكاك. ايوا هادشي اللي كاين les amis، j'espère تكون عجبتكم la vidéo. انا راه ما غاديش نمشي نتعشى، ما غاديش partager معكم العشاء. صافي انا راه تقوفلت فاش كنت عند دار عمي وضرتني كرشي، اصلا خصكم شوية عيانه. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا كيف ما قلت لكم، j'espère تكون عجبتكم la vidéo. الا عجبتكم تنساوش like، subscribe، بارطاجيو la vidéo مع الناس اللي عزازين عليكم. يا احسن la famille عندي، يا احسن les amis، نتوما راه الحب، نتوما اللي بكم نتوما انا راه ما كايناش. عارفه هادو ياكم، والله حتى بسببكم انا كندير لكم هاد les vlogs وكنبارطاجي معكم كلشي، وحق الله لا يخطيكم عليا. Bye bye، نتلاقاو في فيديو جديد.